في هذا القصة غادي نسمعوا حكاية مرة عايشة بين صورتين، صورة كيبان فيها كل شي مثالي من برا، وصورة أخرى كتخبيها في القلب وما قادرة تشاركها مع حتى واحد. قصة ديال صراع داخلي، ديال خوف، ديال أسئلة كتدور في الدماغ وما كتلقاش ليها جواب. واحد السر اللي كيحبس الكلمات، وواحد الجرأة اللي ما كتلقى الطريق باش تخرج. قصة كل امرأة كتخاف تهضر وكتخاف تسكت. خليكم مع هذه الحكاية وغادي تفهموا بزاف. أنا مزوجة، عايشة حياتي عادية، دايرة داري محترمة وكل شي كيشكر فيا. من برا كنبان مرة مثالية، ولكن من الداخل عندي واحد الجانب اللي ما كنقدرش نهضر فيه مع حتى شي واحد، خصوصا مع رجلي اللي هو أقرب إنسان ليا. ولكن في هذا الموضوع كنحس بيني وبينه جدار كبير. الفراش هو المشكل. أنا كنكون شي وحدة أخرى، كنحس براسي باغية نجرب، باغية نكون جريئة، باغية نعيش العلاقة الزوجية بطريقة مختلفة. كنقرا بزاف، كنشوف بزاف، وكنبغي نطبق هاد الحوايج مع راجلي، ولكن كنحشم، كنخاف، كنوقف، وكنخاف الصورة اللي عنده عليا تتهرس، حيث هو كيشوفني بنت الناس، مرة نقية محترمة. كل ليلة وأنا عايشة هاد الصراع الداخلي. كنبغي نكون حرة في الفراش، نعيش الرغبة ديالي بلا قيود، ولكن كنخاف من الحكم، كنخاف من سوء الفهم. كنجلس بوحدي كنقول واش نبقى ساكتة ونعيش هادشي بوحدي، واش نخلي العلاقة ديالنا باهتة بلا حياة بلا متعة، ولا نتشجع ونهضر معاه بصراحة ونغامر بالصورة اللي عنده عليا. أنا محتارة بزاف. كنشوف صحاباتي كل واحدة عندها حياتها، ولكن قليل اللي كيقدر يهضر على هاد المواضيع. كنقول واش أنا بوحدي اللي عندي هاد المشكل؟ واش كاين بنات مغربيات كيحسوا بنفس الحاجة؟ كنبغي نعرف كيفاش تعاملتوا مع هادشي. واش قادرتوا تهضروا مع أزواجكم على رغباتكم الجريئة بلا ما يتغيروا نظرتهم ليكم؟ واش بصح الراجل المغربي كيقبل يسمع مراته تقول ليه بغيت نجرب، بغيت نكون مختلفة؟ كل ليلة وأنا كنحس بالفراغ كنقول الحب ماشي غير كلام، الحب حتى هو فراش، حتى هو متعة. ولكن المتعة عندي ناقصة حيث أنا ساكتة، حيث أنا محبوسة بين الحشمة والرغبة. أنا محتاجة كلمة صادقة منكم، محتاجة نعرف واش نغامر ونهضر ولا نبقى ساكتة ونعيش حياتي هكا. محتاجة نسمع تجاربكم، محتاجة نلقى حل. حيث الزواج ماشي لعب، الزواج مسؤولية، والزواج خاصو يكون مبني على الصراحة والثقة. وأنا خايفة نخسر حياتي الزوجية بسبب سكوتي، وخايفة نخسر صورتي بسبب جرأتي. يا ربي ترزقني الثبات وتخرجني من هذا الموقف وتعطيني القرار الصحيح. واش نفتح قلبي لرجلي ونقول ليه الحقيقة، ولا نخلي هذا الجانب يبقى سر بيني وبين راسي؟